كنا نلعبوا في الماتش كيما مداري، دخلنا لاعبين واحد 35 minutes ولا رابحين 1-0، نلعبوا normal، action تلاقى مع gardien but، عاود طاح، لعبنا موراها même pas 5 minutes عاود طاح لنا في ال terrain. كملنا la mi-temps الاولى، بين mi-temps الزوجه، بين la mi-temps دخل l'entraîneur غادي يهضر فينا، صبرنا شويه، قالنا ما عليه والو راه فطن. خارجين للستاد داخلين direct عيطوا لنا قالوا لنا وقال الله ما عنده لا مرض لا والو، السيد à l'aise، لعب معنا déjà 9 ماتش، لعب معنا la saison اللي فاتت. صح، هذه هي الدنيا، ما نحن الا ضيوف ومعنا الضيوف الى الرحيل. نعم. شاء القادر باش يموت في الستاد مات في الستاد. اينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. مشيدة. الحمد لله، قدر الله ما شاء فعل. حنا صحابه خوته، الله يصبرنا ووالديه اكثر parce que كان خدام على والديه، الله يرحمه والله يصبرنا.